الديجيتالايزر بزاوية 45 زي ما حكيت قبل شوي، وبنسكر اللوك تبعه تك، بعدين بنقعده وبنشبك الكيبل تبع الكونكشن تبعته. طبعا هاي الكيبل ناعمة وخفيفة، بدك تكون لطيف معاها عشان ما تضرر مكانها. نفس فكرة تبعت الميموري، بدك تسنترها صح وبعدين تضغطها بوش خفيف عشان تركب في مكانها. يلا يا حلوة، ايوه اسمعوا تك تك. ده الأجهزة على فكرة في مرات بعض الناس بيستغربوا إن أنت لما تدلل الجهاز وتحكي معاه بسمع الكلام، بتقولها يلا يا حلوة بتركب على طول. بنسنتر، بنركب البرغي الثاني.